أجي، نسيتي يامات الخبز والطون، وغير درهم كانت كدير ساندويش دير فيه حتى الحرور. نسيتي يامات هاد صندوق التوقيت، نسيتي يامات دانون بالبنان الحقيقي والكوك، نسيتي يامات الهرنيس مني كانت تسخرك امك مني كيجيو الضياف، نسيتي طوني جونسي المعجون الحقيقي اللي كان انذاك، نسيتي نيستلي ما عندك حناك، نسيتي هاد اللصقة هادي اللي كنا نلصقو بها وشحال تخوات علينا، نسيتي الفرفارة اللي كنا نضاربو بها، نسيتي بزاف ديال الاشكال والحلويات، نسيتي تيسوة اللي خرجت لينا على السنينات، نسيتي فيلا والتفركيسة الخضرا والزرقاء حتى الحمراء، نسيتي جافيل اللي كاع خرج لينا على حوايجنا، نسيتي هاد البيموات هادو وكيوي اللي كان بالشوكولا كان خطير وغير ب10 ريال، نسيتي الزطوق اخبار رياضية، نسيتي كريم وكمال هذا علم بلادي، نسيتي الملاحظة هذا الكتاب العجيب اللي كلشي قرا فيه هذيك الساعة، نسيتي جدول الضرب كتاب 24 و 12 صفحة، نسيتي الطاجين بالسرديل ولا نفكرك، نسيتي هاد الأواني اللي كانت نحاسية وصحية، كاين اللي كان زوين وكاين اللي كان خايب، نسيتي الأشكال اللي كانت في صندوق الوقيت، نسيتي المذاق الحقيقي ديال الجدور اللي كانت بالليمون، الكروش اللي كان زايد عليها شوية، نسيتي أيوا وولكمان حتى هي كانت دارت حالة ديك الساعة، نسيتي الهارلي اللي كان هاديك الساعة وياماها، نسيتي هاد السيراج الخطير واخا كان قاع الدرب كي يقلبو، نسيتي هاد البوليزة ديال اوليور اللي كانت معاها البركة كان الزيت رخيص، نسيتي هاد الاشكال ديال البورطابلات، نسيتي هاد البيكار اللي كان كيرسم دوائر عجيبة، نسيتي السيطرة الحليب ديال سنترال الحقيقي، المثلث العجيب، نسيتي ال hachoir التقليدية، كلشي كان بالنحاس، نسيتي هاد ال tondeuse اللي كانت بحال ديال ال gazon، نسيتي البي وحلوب والحرب ديال قردني نقردك، نسيتي هاد الغلاي والقهوة العجيبة، نسيتي الموبيليت اللي تا هي دوزت وقتها، نسيتي هاد الكاسيطة كانت كتحمقك كل مرة مسروطة، نسيتي النتيجة واخا بعض المرات كنتي كتزرقها فيها، نسيتي هاد الدجاجة اللي كانت كتصدعنا الليل كامل ولكن كانت كتفيقنا، نسيتي شحال ربحنا ديال الكيسان في كوكا وجيدور، هاد الاشكال اللي ما تنساش، نسيتي اومو المسحوق العجيب.